جارات البتراء المنسية. قرية بسطة. تقع قرية بسطة على بعد حوالي 18 كيلومترا جنوب شرق مدينة البتراء الأثرية، وهي واحدة من قرى قضاء إيل في محافظة معان على الطريق السياحي الذي يربط مدينة البتراء بمدينة العقبة. سكانها من عشائر قبيلة أنعيمات ومن عشيرتي الخليفات والمشاعلة، وجميعهم مسلمون. تعود الآثار المكتشفة في قرية بسطة إلى الألفية السابعة قبل الميلاد، أي حوالي 6500 عام قبل الميلاد، إلى العصر الحجري الحديث ما قبل الفخاري الفترة باء، وهي من القرى الزراعية الحجرية المهمة في بلاد الشام. تم إجراء حفريات ودراسات ميدانية في الموقع في نهايات الثمانينيات من القرن الماضي من قبل جامعة برلين الحرة وجامعة اليرموك، وتبين أن القرية الحجرية تغطي مساحة كبيرة على السفح المطل على عين بسطة، لكن جزءاً كبيراً منها يقع أسفل البيوت الحديثة. وأهم المكتشفات في الموقع هي المباني والمدافن والتماثيل الصغيرة وأدوات الزينة. وتدل الآثار على أن مجتمع بسطة في العصور الحجرية مارس الزراعة وصنع بعض الأدوات، واعتمد في نظامه الغذائي أيضاً على لحوم الحيوانات والطيور. وتتميز مباني القرية الحجرية في بسطة بأنها من طابقين، وفي أرضياتها قنوات لتصريف المياه. وقد لعبت عين بسطة دورا رئيسيا في الاستيطان البشري المستمر في الموقع لأكثر من 9000 سنة حتى وقتنا الحاضر. وقد استغل الإنسان عبر العصور مياه العين في ري المزروعات والمحاصيل والأشجار التي تتركز بشكل كبير في وادي بسطة ليومنا هذا، وعلى رأسها أشجار التين والعنب والزيتون والرمان. ولم يقتصر النشاط الزراعي في العصور القديمة على المنطقة القريبة من العين، بل امتد هذا النشاط لعدة كيلومترات باتجاه الشرق. والدليل على ذلك وجود آثار بركة قديمة وعدد من القنوات المائية في وادي بسطة. وقد استمر الاستيطان البشري في بسطة في العصور اللاحقة للعصر الحجري الحديث، وأبرزها العصر الحديدي، حيث تشير الأدلة الأثرية إلى أن المنطقة كانت مستوطنة في الألف الأولى قبل الميلاد في عهد الآدوميين. وفي الفترة النبطية كانت بسطة واحدة من مستوطنات الأنباط المجاورة لمدينة البتراء، حيث يؤكد ذلك العدد الكبير من المواقع الأثرية التي تعود إلى القرن الأول قبل الميلاد والقرنين الأول والثاني للميلاد. وتعد قرية بسطة نقطة التقاء لعدد من الطرق القديمة في الفترة النبطية والرومانية، وأبرزها طريق طراجان الجديد الممتد من بصرة الشام حتى العقبة، والذي تم إنجازه سنة 114 ميلادية، حيث يمر هذا الطريق ببسطة قادما من مدينة البتراء، ويتجه جنوبا إلى أيل والفرضخ والصدقة، ثم إلى العقبة مرورا بمنطقة الحميمة. لم يتوقف الاستيطان البشري في بسطة في الفترات الإسلامية، فهناك أدلة تشير إلى أهمية قرية بسطة في الفترة العثمانية المتأخرة. في النصف الأول من القرن العشرين قبل عام 1950 نشأت قرية تراثية على أنقاض المستوطنة البشرية من العصر الحديدي والفترتين النبطية والرومانية، مركزها إلى الشمال من القرية الحجرية، وجزء منها يقع بالقرب من عين بسطة من جهة الجنوب وجهة الشرق. وقد زار بسطة وتوقف بها عدد من الرحالة في القرن التاسع عشر، من بينهم مستكشف البتراء بيركهارت في عام 1812، وجورج فالين في عام 1845، كما توقف فيها العالمان الألمانيان برونو ودومازيفسكي في عام 1897 ميلادية.